أهلاً بكم. هل سبق لأحد أن تخيل أن سعاله قد يكشف يوماً ما أسراراً عن صحته؟ اليوم سوف نستكشف معاً هذا العالم الجديد والمثير عالم استخدام الذكاء الاصطناعي لتحليل السعال، وذلك بالاستناد إلى مقال من منصة فهم. حسناً، قبل أن نخوض في التفاصيل التقنية، لنبدأ بسؤال بسيط قد تكون إجابته مفاجئة للبعض. لنفكر للحظة، كم مرة يسعل الشخص الذي يتمتع بصحة جيدة في اليوم الواحد؟ الإجابة في الواقع قد تكون أقل بكثير مما يتوقعه معظمنا. فبحسب دراسة منشورة على منصة PMC، يسعل الشخص السليم بمعدل يتراوح بين 4 و6 مرات فقط. وهذا يفسر لماذا لا نلتفت عادة إلى سعالنا اليومي إلا حين يصبح متكرراً ويتجاوز المعدل الطبيعي. في جولتنا هذه سنبدأ بفهم الأهمية الكامنة وراء مراقبة السعال. بعد ذلك سنلقي نظرة على الأدوات المتاحة، بدءاً من تطبيقات الهواتف الذكية ووصولاً إلى أجهزة البحث المتقدمة. ثم سنكشف عن المحرك الذي يقف خلف كل هذه التقنيات، وهو الذكاء الاصطناعي. وأخيراً سنختتم بنظرة نحو المستقبل وما يحمله من فرص وتحديات، خصوصاً فيما يتعلق بخصوصية بياناتنا. إذن، لنبدأ بالسؤال الجوهري: لماذا كل هذا الاهتمام بمجرد السعال؟ ما الذي يمكن لهذه البيانات التي تبدو بسيطة في ظاهرها أن تخبرنا به عن حالتنا الصحية؟ الأمر يتجاوز كونه مجرد عرض مزعج، فالسعال كما يوضح المصدر هو مؤشر حيوي تماماً مثل نبض القلب أو درجة حرارة الجسم. لنتخيل مثلاً مريضاً بالربو يتلقى نذاراً مبكراً قبل نوبة حادة وشيكة، كل ذلك بفضل تحليل نمط سعاله. أو لنتخيل إمكانية تحديد مسببات الحساسية في بيئة العمل. هذه هي القوة الحقيقية الكامنة في بيانات السعال، وهي قوة تدعم حتى جهود الصحة العامة على نطاق أوسع. ولتوضيح هذه الفكرة بشكل أكبر، نستعير هذا الاقتباس من كبير المسؤولين الطبيين في شركة هايف AI الذي يقول: هناك قيمة كبيرة من تمكين المرضى والأطباء بهذه البيانات، لأنه سيؤدي إلى نقلة في مفهوم النهج السريري بأكمله، ويتيح اقتراح علاج بناء عليها. باختصار، نحن نتحدث عن نقلة نوعية محتملة في الرعاية الصحية الشخصية. الآن، بعد أن أدركنا أهمية مراقبة السعال، دعونا ننتقل إلى الجانب العملي. الفئة الأولى من الأدوات التي سنتناولها هي الأقرب إلينا جميعاً، إذ إنها موجودة بالفعل في هواتفنا الذكية. ما يلفت الانتباه هنا هو التنوع الكبير في هذه التطبيقات. فبينما يركز تطبيقا كوف تراكر وكوفر برو على التحليل العميق للسعال نفسه باستخدام الذكاء الاصطناعي، يذهب تطبيق سواسا خطوة أبعد، حيث يدمج بيانات السعال مع مؤشرات أخرى كدرجة الحرارة لتقديم تقييم أشمل. وهناك أيضاً قصة تطبيق ريزونانس المثيرة، الذي بدأ كأداة لمواجهة جائحة كوفيد-19، وهو الآن يتطور ليشمل أمراضاً أخرى مثل الإنفلونزا والسل. ولكن القصة لا تنتهي عند تطبيقات الهواتف. فعندما يتعلق الأمر بالدراسات السريرية والحاجة إلى بيانات أكثر دقة وعمقاً، يلجأ الباحثون إلى فئة مختلفة من الأدوات، وهي الأجهزة المتخصصة المصممة لهذا الغرض تحديداً. لنلقي نظرة على بعض هذه الأجهزة المتقدمة. جهاز فيتالوجاك مثلاً هو جهاز يمكن ارتداؤه لتسجيل كل سعلة على مدار 24 ساعة، مما يوفر صورة كاملة. أما ريس بايوسنسورز من سترادوس فيمنح الباحثين تدفقاً مستمراً من البيانات حول أصوات الرئة. والجميل أيضاً هو وجود أدوات مصممة للمرضى أنفسهم، مثل نظام ويزو الذي يعمل كأذن خبيرة تكتشف أصوات التنفس غير الطبيعية ليعرضها المريض لاحقاً على طبيبه المختص. لقد استعرضنا تطبيقات متنوعة وأجهزة متخصصة، ولكن هل تبادر إلى ذهن أحدكم ما هو العامل المشترك الذي يربط بين كل هذه الأدوات المختلفة؟ الإجابة تكمن في كلمة واحدة: الذكاء الاصطناعي. وهذه هي الحقيقة المدهشة حقاً. بغض النظر عن الهدف النهائي، سواء كان تحسين اللياقة البدنية أو إدارة مرض مزمن، فإن العقل المدبر وراء كل هذه الابتكارات هو الذكاء الاصطناعي. يعرف هذا المجال تقنياً باسم الذكاء الاصطناعي الصوتي. يمكننا أن نفكر فيه كأذني رقمية فائقة الذكاء
تستمع إلى تسجيلات السعال وتتعلم بمرور الوقت تمييز الفروقات الدقيقة والأنماط التي قد لا تلاحظها الأذن البشرية. ولكن كيف يصبح هذا العقل الرقمي خبيراً في مجاله؟ حسناً، الأمر يشبه إلى حد كبير تعليم الإنسان. يعود خبير هايف AI ليشرح لنا العملية قائلاً: عند التدريب على مجموعات كبيرة ومتنوعة من الأصوات، ستتمكن النماذج من التعرف على الصفير والسعال وما إلى ذلك. هذا التدريب المكثف هو ما يمنح الأطباء في النهاية أداة تشخيصية جديدة وقوية. والآن، بعد أن استعرضنا الإمكانيات الهائلة لهذه التقنية، حان الوقت لننتقل إلى الأسئلة الأكثر صعوبة. ما الذي يخبئه لنا المستقبل؟ والأهم من ذلك، كيف يمكننا الموازنة بين هذا الابتكار المذهل وحماية أثمن ما نملك، وهو خصوصيتنا؟ نحن هنا أمام وجهين لعملة واحدة، ففي جانبها المشرق نرى وعداً برعاية صحية أفضل وتشخيص مبكر للأمراض، ولكن على الجانب الآخر تبرز مخاوف جدية تتعلق بالخصوصية. من يملك بيانات سعالنا؟ وكيف نضمن عدم استخدامها بشكل يضرنا؟ إنه بالفعل توازن دقيق ومعقد. وهنا تكمن الضرورة الملحة للتحرك الآن، فبما أن هذا المجال لا يزال في مراحله الأولى، لدينا فرصة فريدة لوضع القواعد والضوابط الصحيحة منذ البداية. ومع دخول الشركات التكنولوجيا عملاقة مثل جوجل إلى هذا الميدان، أصبحت هذه المهمة أكثر إلحاحاً من أي وقت مضى، فالرهانات أصبحت أعلى بكثير. وفي الختام، يعود الأمر إلينا جميعاً. السؤال المحوري الذي يجب أن نطرحه على أنفسنا هو: كيف يمكننا أن نحتضن المستقبل الواعد للصحة الرقمية دون أن نتخلى عن حقنا الأساسي في حماية بياناتنا الشخصية؟ هذا هو التحدي الكبير الذي ينتظرنا جميعاً.